Chers amis, quoi de notre aujourd'hui, c'est Miss Youssef. يا رب تكونوا بخير وبسعادة وبصحة إن شاء الله. النهارده بإذن الله هناخد لسون 7. النهارده هناخد إيه هو لو بروميي جروب، إيه هو المجموعة الأولى وإزاي بيتصرف وإيه هو التصريف بتاعه وبينتهي بالإيه أصلا الانفينيتيف أو بعد ما اتصرف. فركزوا معايا قوي قوي في الحصة دي، حصة صغيرة ولكن مهمة جدا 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 بالنسبة لك. كشكولك وقلمك ويلا بينا بإذن الله. دونك معانا في الدرس السادس numéro 6 verbe parler. verbe ايه؟ parler. فلما نيجي نبص هنا بيقول لنا je parle, tu parles او tu regardes pardon, j'aime. فنبص كده الفيرب ده المصدر بتاعه ايه؟ parler, regarder و aimer. برافو. دونك تعالوا نبص هنا كده والصور هي اللي بتشرح اكتر. عندنا في ايماج نيميرو 1 بيقول لنا je regarde la télé. إذن الستراكشر لما نيجي نعمل analysation داكور، يعني بنقسمها بنفنطها عشان نفهمها. je ده السوجي، وبعد كده regarde ده الفيرب، وبعد كده la télé هو الكومبليمون المفعول داكور ب. فلما نيجي نقول هنا je regarde la télé أنا أشاهد التلفزيون. ممتاز. طب هنا بياكل يبقى ايه؟ فيرب manger. je mange un gâteau. المفروض دو جاتو، ولكن هنا بنستخدم بس احنا بنركز اكتر على الفيرب، احنا لسه مبتدئين ما نعرفش حاجه ايه جامده جدا في الفرنش، ولكن جو مانج ان جاتو. اذا جو ده ايه؟ سوجي. مانج ده الفيرب الاصلي بتاعه ايه؟ مانجي. برافو. ان جاتو ده الكومبليمون. برافو. تعال نبص هنا جيكوت لا راديو. طب ليه احنا نقلنا ما بين الجو كده ليه جابوستروف؟ بيقول لك جابوستروف هنا بلس فويال، يبقى هنا بنستخدمها ايه لو هو قصاد الفويال. ممتاز جدا. زي فيرب ايه كمان؟ زي فيرب ايمي. حلو. يبقى جيكوت لا راديو او جابيت مثلا. اعيش فيه او اسكن فيه. دونك je téléphone à Martha. D'accord. J'aime les gâteaux. j'aime les gâteaux. تاني كده j'aime les gâteaux. يبقى أنا بحب الجاتو، بحب جدا الجاتو. j'aime les gâteaux. وخلي بالك المقطع الأخير ال AUX ده بندل عليه على البلوريال، على الإيه؟ البلوريال. j'aime Martha, j'aime Martha, j'aime مارتا. إذا المجموعة الأولى حاجة مش عامل مشترك واحد فيهم كلهم، إيه هما؟ الأو والآر. يبقى إذا عامل المشترك بتاعهم إيه؟ الأو والآر. يبقى الأو آر كده مجموعة أولى، سوف ما عدا إيه؟ ألي مجموعة تالتة. très bien. تعالوا نكمل. نبص بقى الجدول ده داكور بيبين الفيرب à l'infinitif والفيرب في الكونجيجي. كم par exemple هو متصرف parler, parle, je parle, regarder, je regarde, manger, je mange, écouter, j'écoute, aimer, j'aime, étudier, étudie. donc très bien. طبعا بيقول لنا هنا الاو فينال ميي، حرف الاو طبعا هنا كل ده بيكون ميي يعني silent. je parle, je travaille, j'aime. très bien. je deviens j'apostrophe زي ما انا قلت لكم فويال او الاش. طب ايه هم الفويال عشان نركز عليهم؟ ا او اي او يو اي او الاش ميي، حرف الاش سايلنت. يبقى جيم او جابيت. ممتاز جدا جدا جدا. نبص هنا على السنتيمون ايجوت او ايجو، يعني الشعور وانا بحب كذا وبكره كذا. هنا بيقول لنا جيم جون، بحب جون. جيم مون امي او جيم مون ماري او جيم مون شيان او جيم مون شا. بحب قطتي، بحب كلبي، بحب مراتي كوم سا. j'aime Paris. j'aime les carottes. بحب الكاروت الجزر. j'aime la musique بحب المزيكا. إذا verbe aimer لازم بستخدمه مع السونتاسيون مع الشعور. دونك نحل هنا. طبعا احنا هنحل اورالمون، وعاوزك انت برضه الكتابة هتلاقيه في الجروب بتاعنا على التليجرام.
آه، عاوزك تحل على الدرس برضه وركز عليه اكتر اكتر. regarder je regarde، travailler je travaille، parler je parle، manger je mange، aimer j'aime، écouter j'écoute، appéter j'appéte، étudier j'étudie. ممتاز. الجزئيه دي طبعا يا سلام لو انت حلتوها ودخلتوها وطبعا نزلتوها على الجروب بتاعنا على التليجرام او الفيسبوك، هيكون حاجه حلوه جدا. اتفضل معايا. دونك ندخل على حاجة زي ده كده مثلا compléter avec les verbes ci-dessous selon le modèle. يعني هنصرف الأفعال على حسب الموديل بتاعنا. Le travail dans une banque يبقى je travaille. Le matin commence termine et le soir termine وبنشيل الR طبعا وبنخلي حرف الE. Manger, Émilie je mange. Le soir, dîner, je dîne. وهنا طبعا regarder, je regarde. J'écoute, j'aime. Donc, très bien. هنا numéro 3 بيقول لنا trouver les verbes manquants. يبقى ايه je parle anglais. Sandwich يبقى باكل يبقى ايه je mange un sandwich. La télévision. Je regarde la télévision. La radio. 4. 1, 2, 3. Verbe, j'écoute la radio. Le cinéma et la musique. يبقى j'aime ولا je déteste؟ je déteste بالمناسبة اللي هي عكس j'aime اللي هو المضاد بتاعها اللي هو ما بيحبش. Dans une banque. في البنك يبقى je travaille طبعا. Très bien. Donc, numéro 4 و numéro 5 أنا عاوزك أنت اللي تحلهم. D'accord. Je suis français. أنا بيقول لك donner des informations. يعني احنا هنا بنتعلم ازاي بتكلم عن نفسك، ازاي parler de moi، ازاي بتكلم على نفسي، بعمل présentation. D'accord. فمهم جدا جدا تحلها وتكتبها في كشكول طبعا بشكل خط جميل، زي تنزلها على الجروب بتاعنا على الفيسبوك طبعا اللي هو الكوميونتي بتاعتنا. هتكون حاجه حلوه جدا جدا جدا. وكل اللينكس وكل حاجه احنا بنتواصل عليها حاطط لكم في لينك واحد خالص، وهحط لكم برضه اللينكات بتاعت السوشيال ميديا كلها بحيث تقدر تتابعنا اكتر واكتر. الحمد لله خلصنا الدرس السادس، ان شاء الله هنكمل في الدرس السابع باذن الله. شكرا لكم، سلام.